بعدين حتى لو عرفت مين قتل أبوك شو رح يصير يعني؟ رح ترتاح؟ روح وترتاح. عم تتهمني بالخيانة؟ أنت ما تحكي.